السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناة سفينة قلب العلم. أبدأ معكم على بركة الله تتمة موضوع البارحة، المصطلحات النحوية وبعض المفردات التي أخذناها في هذا القسم، قسم تدريس اللغة العربية للناطقين باللغة الفرنسية. اليوم هو يوم الثلاثاء 6 من شوال 1442 للهجرة، الموافق ل18 من أيار 2021 للميلاد. Bonjour et bienvenue dans la chaîne du navire du cours de la science. Aujourd'hui, c'est le mardi 6 شوال 1442 للهجرة، 18 mai 2021 للميلاد. Aujourd'hui, je vais commencer la leçon 35, liste de vocabulaire et de termes grammaticaux de. نعم، je vais commencer la leçon 35. Je lis avec vous. اسم nom اسم همزة كسرة سين سكون ميم ضمتان اسم نوم اسم الله ألف صغيرة ضمة الله عين فتحة ميم شدة عم ميم ضمتان عم oncle ميم ضمة مو ها فتحة نون سكون هن مهن دال كسرة دي مهندي سين ضمتان سن مهندس ingénieur مهندس با سكون نون ضمتان نن ابن فيس فيس همزة فتحة لام سكون التعريف لارتيكل التعريف عين كسرة عي را فتحة ألف سكون را العراق قاف ضمة قو العراق إغاق العراق. نعم. ها ضمة هو نون فتحة ألف سكون نا هنا كاف فتحة ك هناك لبا شين فتحة يا سكون شيء خاء ضمتان خن
شيخ شيخ. vieillard vieillard شيخ vieillard شيخ. سين فتحة يا شدة سي سين فتحة يا شدة سي. يا فتحة ألف سكون يا سيا. را فتحة را سيارة. تا ضمتان تن سيارة سيارة سيارة. voiture voiture سيارة. با كسرة نون سكون با كسرة نون سكون بن. تا ضمتان تن بنت بنت. في في. ابن فيس ابن فيس. بنت في. ألف لام سكون التعريف l'article ال. ميم فتحة ما الما. دال كسرة يا سكون دي المدي. نون فتحة ن المدينة. تا ضمة تو المدينة. علامة الوصل المدينة المدينة لام سكون المدينة ميم ضمة مو المدينة المو. نون فتحة واو شدة نو نو. المدينة المدينة منو المدينة المنو. واو فتحة را واو فتحة و. المدينة المنورة را فتحة را المدينة المنورة. تا ضمة تو المدينة المنورة المدينة المنورة المدينة المنورة المدينة المنورة. La ville illuminée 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 illuminée. La ville illuminée la ville illuminée المدينة المنورة. خا فتحة ألف سكون خا. لام ضمتان لن خال خال خال. oncle même chose عم oncle. en langue française خال et عم. خال وعم même chose en langue française oncle oncle oncle. عم oncle خال oncle. ميم ضمة غين سكون مغ. لام فتحة لا مغلى. قاف ضمتان قن مغلق fermé مغلق fermé. واو فتحة و. زا كسرة يا سكون زي وزي. را ضمتان رن وزير وزير وزير. ministre ministre ministre. وزير ministre وزير ministre وزير. شين فتحة ألف سكون شا. را كسرة ري شاري. عين ضمتان عن شارع غو شارع غو شارع غو. حا فتحة حا. قاف كسرة يا سكون قي حقي. با فتحة ب حقيبة. تا ضمتان تن حقيبة حقيبة حقيبة. ساكوش ساكوش حقيبة حقيبة ساكوش. تا فتحة ها سكون تح. تا فتحة
تحت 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 سو تحت سو. همزة ضمة سين سكون أس. همزة ضمة سين سكون أس. تا فتحة ألف سكون تا. أستا. ذال ضمتان ذن. أستاذ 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 أستاذ. professeur maître précepteur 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 ou maître ou professeur. أستاذ. Maintenant, je lis avec vous. ميم كسرة كاف سكون مك مك. واو فتحة ألف سكون وا مك وا. تا ضمتان تن مكوات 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 مكوات. faire à repasser faire à repasser faire à repasser مكوات. قاف كسرة دال سكون قد. را ضمتان رن قدر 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 قدر. marmite ou chaudron chaudron ou marmite chaudron ou marmite. قدر قدر قدر. فا فتحة فا. لام فتحة ألف سكون لا. عفوا. فا فتحة فا. فا فتحة لام شدة فل. لام فتحة ألف سكون لا فل. ها ضمتان حن فلاح فلاح فلاح. بيصان. همزة ضمة همزة ضمة أو. ذال ضمة ذو أذو. نون ضمتان نن أذن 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 أذن. أغي أذن أغي أذن أغي. همزة ضمة خا سكون أخ أخ أخ. تا ضمتان تن أخت أخت. سوغ سوغ أخت سوغ أخت. ميم ضمة سين سكون مس. لام كسرة لي مسلي. ميم ضمتان من مسلم مسلم مسلمون. musulman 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 مسلم musulman مسلم musulman مسلم. إذا musulman مسلم مسلم. ميم ضمة سين سكون مس. لام كسرة لي مسلي. ميم ضمتان من مسلم مسلم مسلمان. ثا فتحة لام شدة ثل. ثا فتحة لام شدة ثل ثل. لام فتحة ألف سكون لا ثلا. جيم فتحة جا ثلاجة. تا ضمتان تن ثلاجة ثلاجة ثلاجة. réfrigérateur réfrigérateur gérateur réfrigérateur réfrigérateur réfrigérateur. ثلاجة réfrigérateur ثلاجة. با فتحة با. قاف فتحة ق. را فتحة را. تا ضمتان تن بقرة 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 بقرة. vache ou bof bof vache
همزة فتحة نون سكون أن. فا فا ضمتان فن أنف أنف ني أنف ني أنف ني. شا شين فتحة ألف سكون شا شا. يا ضمتان ين شاي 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 تي شاي تي. ألف لام ال التعريف لاغتك ال. ميم فتحة شين سكون مش المش. را كسرة ري المشري. قاف ضمة قو المشرق المشرق l'est orient. ألف لام سكون ال التعريف l'article ال. ها فتحة ميم سكون حم الحم. دال ضمة دو الحمد الحمد. لا لوانج لا لا لوانج لا لوانج لا لوانج الحمد. دال فتحة را شدة در. را فتحة ألف سكون را در را در را. جيم فتحة جا دراجة. تا ضمتان تن دراجة دراجة. ذيلو دراجة ذيلو. همزة فتحة يا سكون أي. ضاد ضمة ضاد فتحتان ضاد فتحتان ضن أيضا. تنوين تنوين الفتح دو كسرة. تنوين دو فتحة باردون دو فتحة ضن أيضا أيضا. أوسي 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 أيضا. ميم كسرة لام سكون مل. عين فتحة ع مل ع. قاف فتحة ق مل ع ق. تا ضمتان تن ملعقة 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 ملعقة. كويير كويير ملعقة كويير ملعقة. دال فتحة دا. جيم فتحة ألف سكون جا. جيم فتحة جا. تا ضمتان تن دجاجة دجاجة. بول كوك دجاجة دجاجة بول كوك. نون فتحة ألف سكون نا. فا فتحة في نافي. ذال فتحة ذا نافذة. تا ضمتان تن نافذة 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 نافذة. فونيتر فونيتر نافذة. سين فتحة س. راف كسرة يا سكون ري سري. عين ضمتان عن سريع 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 سريع. غبيت غبيت غبيت. همزة ضمة ميم شدة ميم ضمتان من مير مير را باخدون را كسرة. جيم سكون رج. لام ضمتان لن رجل بيه رجل. قاف فتحة ها سكون قه. واو فتحة وقهوة. تا ضمتان تن قهوة كافيه قهوة. maintenant je lis المفردات النحوية. les termes grammaticaux
المفردات النحوية. نعم، أو المصطلحات عفوا. برضو المصطلحات. المصطلحات المصطلحات النحوية. termes. les termes المصطلحات. les termes المصطلحات النحوية grammatico. إذن المصطلحات النحوية les termes grammaticaux. Je lis avec vous. اسم الإشارة. اسم إشارة. اسم إشارة. nom démonstratif. nom démonstratif. اسم إشارة. المشار إليه. المشار إليه. المشار إليه. le désigné. le désigné. المشار إليه. le désigné. le désigné. le désigné. المشار إليه. ح فتحة را سكون حرف. فا ضم فو حرف. حرف. حرفس. حرفس. تفهام. من. حرف استفهام. partie interrogative. interrogative. particle interrogative. حرف استفهام. حرف particle interrogative استفهام. اسم استفهام. اسم استفهام. nom اسم interrogatif. interrogatif. اسم استفهام. حرف عطف. حرف عطف. حرف عطف. حرف عطف. partie de coordination. de coordination. de coordination. عطف. particle حرف. particle de coordination. حرف عطف. حرف جواب. حرف جواب. particle de réponse. particle de réponse. de réponse. réponse جواب. جواب question سؤال. réponse جواب. question سؤال. réponse جواب. نعم. particle de réponse. حرف جواب. oui ou non. حرف جواب. نعم أو لا. نعم oui أو لا non. إذن حرف جواب. particle de réponse. الهمزة الاستفهامية. الهمزة الاستفهامية. الهمزة الاستفهامية. لا همزة interrogative. لا همزة interrogative. لا همزة. الهمزة. ميم ضمة. ذال شدة مذ. ذال فتحة. كاف شدة. كاف شدة ذك. كاف فتحة ك. مذكر. را ضمتان رن. مذكر. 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 مذكر masculin. masculin. مذكر. المسؤول عنه. المسؤول عنه. المسؤول عنه. المسؤول عنه. le sujet de la question. المسؤول عنه. le sujet de la question.
le sujet de la question. المسؤول question. la question السؤال. نعم. de la question. question. le sujet de la question. المسؤول عنه. المسؤول عنه. المسؤول عنه. les sujets de la question. ميم ضمة. فا سكون. مف. را فتحة. را مف. را دال ضمتان. دن مفرد. مفرد. سانغوليه. سانغوليه. مفرد. سانغوليه. مفرد. سانغوليه. مفرد. الحروف. الحروف القمرية. الحروف القمرية. les lettres. الحروف القمرية. lunaire. les lettres lunaires. les lettres lunaires. الحروف القمرية. الحروف الشمسية. الحروف الشمسية. الحروف الشمسية. الحروف الشمسية. les lettres solaires. les lettres solaires. شمسية. solaire. نعم. مرفوع. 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 au cas régulier. au cas régulier. au cas régulier. مرفوع. مجرور. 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 au cas indirect. au cas indirect. أن شدة. النكرة. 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 l'indéterminé. l'indéterminé. النكرة. l'indéterminé. النكرة. l'indéterminé. النكرة. المعرفة. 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 le déterminé. le déterminé. المعرفة. l'indéterminé. النكرة. المبتدأ. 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 le مبتدأ. le مبتدأ. المبتدأ. le مبتدأ. المبتدأ. الخبر. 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 le كبار. le كبار. le كبار. الخبر. le كبار. الخبر. la formation. la formation. la formation. الخبر ou le كبار. formation. formation. la formation. الخبر. le كبار. حرف. حرف. حرف التاء. حرف التاء فتحة. عين سكون. حرف التاء. را كسرة. يا سكون. ري. حرف التعريف. حرف التاء. فا كسرة. في. حرف التعريف. حرف التعريف. حرف التعريف. l'article. حرف التعريف. حرف التعريف en langue française. لو لالي. حرف التعريف en langue arabe. الحمد. حرف التعريف. العراق. حرف التعريف. حرف التعريف. حرف التعريف. المشرق. نعم. إلى آخره. حرف التعريف. l'article. همزة. همزة الوصل.
همزة الوصل همزة الوصل همزة الوصل لا همزة unstable unstable لا همزة unstable همزة الوصل همزة الوصل unstable الوصل إذا همزة الوصل لا همزة همزة unstable الوصل لا همزة unstable همزة الوصل الجملة la phrase الجملة الاسمية الجملة الاسمية الجملة الاسمية la phrase nominale la phrase nominale الجملة الاسمية la phrase nominale الجملة الاسمية الجملة الاسمية la phrase nominale اسم nom جنس اسم جنس جنس genre جمعي pluriel جمعي كسرتان اسم جنس جمعي اسم جنس جمعي nom d'espèce pluriel nom d'espèce pluriel اسم جنس جمعي الإضافة l'annexion الإضافة l'annexion الإضافة المضاف l'annexion الإضافة ضاف إليه المضاف إليه l'annexé المضاف إليه الإضافة l'annexion المضاف l'annexion المضاف إليه l'annexé ميم فتحة با سكون مب نون كسرة يا شدة ني مبني يا ضمتان ين مبني انفيابل مبني ضياب معرب ميم ضمة عين سكون مع را فتحة را معرب با ضمتان بن معرب variable un va غين variable pardon un variable مبني variable معرب variable معرب un variable مبني نعم حرف النداء حرف النداء la partie d'interpellation حرف النداء la partie d'interpellation حرف النداء la partie d'interpellation حرف النداء المؤنث
المؤنث المؤنث شدة المؤنث لو فامينا المؤنث. نعم. أن شدة أن فتحة أن عفوا كسرة أني كسرة أني النداء l'interpellation النداء la partie de l'interpellation حرف النداء النداء l'interpellation حرف النداء la partie de l'interpellation. المنادى المنادى ألف صغيرة المنادى ألف صغيرة المنادى l'interpelle المنادى l'interpelle المنادى شدة فتحة ذال كسرة ذال سكون عفوا ذال سكون تذ التذ كاف كسرة كي يا سكون كاف كسرة يا سكون كي را ضمة رو التذكير و égal en langue française et والتأنيث نفس الشيء مؤنث التأنيث التذكير والتأنيث لو جونغ الجنس لو جونغ التذكير والتأنيث لو جونغ الممنوع من الصرف الممنوع من الصرف l'interdit du تنوين l'interdit ممنوع من الصرف الممنوع من الصرف. Par exemple, فاطمة ولا نقول c'est vrai فاطمة c'est faux فاطمة دو تنوين با تنوين ضمة واحدة فاطمة عائشة. نعم. Je lis avec vous. Je répète avec vous. Je lis. اسم الله عم نقول اسم نوم الله عم oncle مهندس ingénieur مهندس ابن fils بنت fille سيارة voiture شيخ vieillard هناك là-bas العراق إراق المدينة المنورة la ville illuminée خال oncle مغلق fermé وزير ministre شارع rue حقيبة sacoche تحت sous أستاذ professeur précepteur maître. نعم. مكواة verbe à repasser قدر marmite ou chaudron أذن oreille أخت sœur مسلم musulman فلاح paysan ثلاجة réfrigérateur بقرة vache bœuf أنف nez شاي thé المشرق l'est orient الحمد la louange
لا لونج دراجة فيلو أيضا أوسي ملعقة كويير دجاجة بول كوك نافذة فونيتر سريع رابيد مير رجل بيي با رجل رجل بيي رجل را كسرة أما رجل را فتحة رجل رجل بيي قهوة كافيه نعم il reste ça الضمائر les pronoms personnels les pronoms personnels الضمائر les pronoms personnels الضمائر الماضي l'accompli الماضي العلم المذكر علم المؤنث العلم المذكر le nom propre masculin العلم المؤنث le nom propre féminin العلم propre العلم المذكر masculin المؤنث féminin اسم العلم المذكر اسم العلم المؤنث اسم le nom الإعراب la variation الإعراب الإعراب la variation حروف الجر شدة كسرة حروف الجر les propositions avec S حروف laurier نعم حروف الجر les propositions نعم المصطلحات النحوية les termes grammaticaux اسم الإشارة nom démonstratif المشار إليه le désigné حرف استفهام بارتيك interrogatif اسم استفهام nom interrogatif حرف عطف بارتيك de coordination حرف جواب بارتيك de réponse الهمزة الاستفهامية لا همزة interrogative مذكر masculin المسؤول عنه le sujet de la question مفرد singulier الحروف القمرية les lettres lunaires مرفوع au cas régulier مجرور au cas indirect الحروف الشمسية les lettres solaires النكرة l'indéterminé المعرفة le déterminé المبتدأ le مبتدأ الخبر le خبر la formation حرف التعريف l'article همزة الوصل لا همزة instable الجملة الاسمية la phrase nominale اسم جنس جمعي nom d'espèce pluriel الإضافة l'annexion المضاف l'annexion المضاف إليه l'annexé مبني un variable معرب variable التذكير والتأنيث le genre المؤنث le féminin حرف النداء la particule d'interpellation النداء l'interpellation المنادى l'interpelle Je finis avec vous la leçon 35, le titre
قائمة بالمفردات والمصطلحات النحوية. Liste du vocabulaire et de termes grammaticaux. Je vous souhaite bonne chance. À bientôt. مع السلامة. إلى اللقاء.